مين فينا ما كبرش الا لو شاف في طفولته او مراحل شبابه فيلم ولا فيلمين من افلام المهمة المستحيلة؟ مين فينا ما بيحبش توم كروز، الراجل اللي فنى عمره وخاطر بحياته عشان يعمل لك افلام فيها متعة بصرية لا تقدر بثمن، الراجل اللي وصل 60 سنة واحب اقول لك انه لسه مكمل في سلسلة الافلام دي، بس للاسف شكلنا كده وصلنا للنهاية. This message will self-destruct in 5 seconds. If I let you know where I'm going, I won't be on holiday. حبيب قلبي عامل ايه؟ ار يو ريدي يا ريس؟ لاننا خلاص قربنا نوصل لنهايه واحده من اعظم سلاسل الاكشن اللي اتعملت في تاريخ السينما، ميشن امبوسيبل ذا فاينل ريكونينج. ده مش مجرد جزء جديد، ده الختام، او على الاقل بيقولوا كده. بس قبل ما ندخل الفيلم ده تعالى نرجع لورا شويه. عايزك تفتكر الرحله دي بدات امتى؟ من سنه 1996 واحنا بنتفرج على شاب لسه في الثلاثينات اسمه توم كروز بيعمل مشاهد مستحيل حد تاني غيره يعملها، وكان كل جزء بيقول لك ده احسن واحد فيهم، لحد لما بقى عندنا سلسله ما فيهاش ولا جزء ضعيف، سلسله اتطورت تقنيا بصريا وحتى نفسيا، بقت افلام MI مش بس اكشن، بقت لعبه شطرنج بين توم كروز والمستحيل. والجميل انك كل مره بتحس انك جزء من المهمه دي. النهارده واحنا داخلين على ذا فاينل ريكونينج كلنا عندنا نفس السؤال: هل ايثان هانت هيقدر ينهي مشواره؟ هل دي فعلا نهايه السلسله؟ وهل انتيتي هيفضل هو اخطر عدو واجهه ولا لسه في مفاجآت؟ فقبل ما نحرق الكلام اكتر، لايكك المتين والسبسكرايب الجميل، وتعالى كده افكرك كنا قايلين ايه قبل كده. I need you to trust me. One last time. يا جماعه وبعدين بقى في الراجل ده، وبعدين بقى في سلسله الافلام الجامده اللي الراجل ده عمال يعملها. احب اقول لك ان السر ورا نجاح السلسله دي هو حب توم كروز لافلام ميشن امبوسيبل، وحبه للكاركتر الايكونيك ايثان هانت. الراجل ده بيعمل شغله باتقان قوي يا جماعه، واكيد انت عارف الكلام ده، وحتى لو مش عارف فاكيد وانت بتتفرج على الافلام دي هتفهم الكلام اللي انا بقوله لك ده. الراجل ده بيعمل كل حاجه بنفسه ما شاء الله، وهو اصلا معدي ال60، فانت قدام مشاهد اكشن متعوب عليها من ساعه نزول اول جزء من السلسله في عام 1996 لحد لما بنوصل لاعلان الجزء الاخير من سلسله افلام ميشن امبوسيبل بعنوان ذا فاينل ريكونينج. والفيلم ده هو تكمله للجزء اللي فات، وتقدر تعتبره بارت 2 منه زي افنجرز انفينيتي وور واند جيم كده. المهم يحب ان الجزء اللي فات ده كان بعنوان ذا ديد ريكونينج، وكان فيه تقديم للفيلن الامثل لسلسله افلام ميشن امبوسيبل وهو انتيتي، اللي بيبقى عباره عن AI يقدر يتحكم في كل حاجه في العالم، زي مثلا اطلاق الصواريخ من بلد لبلد، الترون يعني بمعنى اصح. والاي ده بيبقى موجود في سب مارين او غواصه، وفكك بقى الغواصه دي تبقى في اعماق المحيطات، والطريقه الوحيده لعمل شات داون للاي ده بيبقى عن طريق مفتاحين اللي ايثان هانت بيحاول يوصل لهم على مدار الفيلم. واحب اقول لك كمان ان الاي ده بيكون في حد معاه اصلا، زي ما تقول كده من الاعوان بتوعه، او حد بيتكلم على لسانه، وده بيكون ذا مان بيهايند شادوز في سلسله افلام MI، وهو جابرييل اللي طبعا بيكون في مستوى ذكاء ايثان هانت، ودايما سابقه بخطوه لان الاي معاه، والاي دايما حاطط كل الاحتمالات بتاعه الخطوه اللي هياخدها ايثان هانت. فالحوار كله هيبقى ايثان هانت فيرسس انتيتي، وزي ما قلت لك مفيش احسن من ده فيلن يتقدم، نظرا لان توم كروز اصلا من اوائل الناس اللي كانوا مضرورين من الاي، وطلع له فيديوهات كتير مش بتاعته، والناس ابتدت تشكك ان هو اللي بيقوم بالستانس بتاعت الافلام بتاعته اصلا، لحد لما جننوا الراجل. وعشان كده بقينا بنشوف كتير قوي على مدار السنين اللي فاتت الميكنج بتاع افلام MI، وبقينا بنشوف توم كروز وهو بيقوم بالمشاهد المستحيله دي فعلا قدامنا. المهم يا حب ان القصه مش بتخلص في الفيلم ده، وهنشوف بقيتها في الفاينل ريكونينج. والاعلان كان جامد طبعا كعاده اعلانات MI، وطبعا مش باين اي حاجه من الحبكه في الاعلان، بس بنشوف مشاهد فيها المفاتيح بتاعت الشات داون بتاعت الاي، وبنشوف مشاهد كتير تانية من الاجزاء اللي فاتت، وكانها مشاهد ميموريال عشان يديك ايحاء ان ده اخر فيلم، مع كلام توم كروز في المشهد ده كمان: I need you to trust me. One last time. كل ده اكد لك ان ده اخر بارت. بس انا مش شايف كده الصراحه، وشايف ان كل ده شغل ماركتينج. والدليل على كده كمان ان توم كروز نفسه صرح وقال ان هو ما ملش من افلام MI ولا مل من الدور، وانه هيفضل مكمل لحد لما يجيب اخره حتى لو وصل 80 سنه. وانا مع كلامه جدا طبعا. مين عايز اصلا ان سلسله ناجحه زي دي ان هي تقف لحد هنا؟ بصراحه كل جزء بيعلي على اللي بعده، وتطوير طول الوقت. ده غير كمان ان السلسله دي حاجه كده ايكونيك ونوستالجيك فشخ عندي وعند ناس كتير فشخ كانت معاصره نزول الافلام دي في وقتها، من ايام ما كان اسمه فيلم المهمه المستحيله، مع الميوزك سيم طبعا اللي لو انت قديم كده زي حالاتي هتحس اللي انا بحس بيه اول لما تشتغل.
يا الله، نوستالجيا نوستالجيا قوي يا جماعه. المهم ان هي هانت اهو، وان شاء الله نشوف الفيلم ده في مايو 2025. ومايو جاي يا ريس، وميعادنا النهارده مع ميشن امبوسيبل ذا فاينل ريكونينج في كل سينمات الوطن العربي. وتعالى بقى اكلمك عن شويه حاجات كده محدش اخد باله منها. اولا خلينا نتكلم شويه عن الفيلن الجديد اللي اسمه جابرييل. الراجل ده مش شرير عادي، مش زي سوليمان رين اللي ظهر في روج نيشن او زي اوجست ووكر في فول اوت. الراجل ده عامل زي الشبح، بيظهر وبيختفي وبيشتغل مع انتيتي اللي حرفيا ممكن يتحكم في اي حاجه الكترونيه. يعني مش مجرد عدو عضلات، لا ده عدو بيخطط على مستوى تكنولوجي. والمرعب انه دايما سابق ايثان هانت بخطوه، ودي حاجه السلسله ما عملتهاش بالشكل ده قبل كده. يعني زمان كنا بنشوف خطر من بشر او من خونة، انما دلوقتي الخطر جاي من كائن غير ملموس، AI. Self-learning, truth-eating digital parasite. The entity. It knows your every secret. وده بيخليني اسال سؤال، هل دي رساله من توم كروز عن الذكاء الاصطناعي؟ خصوصا ان الراجل نفسه من اوائل الناس اللي كانوا ضد الاعتماد عليه في صناعه الافلام. شكلنا كده يا حبي على ميعاد مع فيلم اكشن من العيار التقيل، وخصوصا ان هو واخد ريتنجز عاليه قوي على كل المواقع، وانا متحمس للفيلم ده جدا. انت مش متخيل ازاي الفيلم ده لازم يتدخل سينما اكيد، وما يتشافش مقارصا بصوره مشوهه، عشان حرام عليك انك تضيع التجربه. ومن واحد شاف اغلبيه الافلام دي كلها في السينما، احب اقول لك انك على ميعاد مع تجربه مختلفه من نوعها، لان الراجل زي ما انا قلت لك كده بيقوم بكل حاجه بنفسه. واحب اقول لك ان توم كروز كان زعلان جدا من الفيلم اللي فات لانه ما حققش الايرادات اللي كان بيحلم بيها، فاكيد هيعلي على نفسه في الفيلم ده عشان يجيب اقصى ما عنده. وعلى سيره توم كروز، انا عارف ان هم بيقولوا ان ده الفيلم الاخير، بس الراجل بنفسه طلع قال انه مكمل وانه هيفضل يعمل ستانس لحد لما يجيب اخره. فتفتكر يعني الراجل هيسيب السلسله اللي كبرت معاه؟ انا شخصيا مش مصدق ان دي النهايه. اللي انا شايفه ان هم بيعملوا نهايه مفتوحه، او على الاقل ختام لمرحله وفتح باب لمرحله جديده. ومين عارف ممكن يبقى في وريث لايثان هانت، شخصيه جديده، يمكن حد من الفريق. بس خليني اقول لك رايي بصراحه، مفيش حد يقدر يملى مكان توم كروز، على الاقل مش دلوقتي. ولو رجعنا كده شويه لاول جزء، فاكر اول لقطه توم كروز متعلق في الهواء وبيعدي بين اشعه ليزر؟ المشهد ده كان حلو جدا، ووقتها الدنيا كلها اتجننت. والنهارده لسه الراجل بيكسر القواعد وبيركب موتوسيكلات وبينط من فوق الجبال، وفي الفيلم ده بينط من طياره عادي، وبينهي السلسله بفيلم شكله ملحمي. وفي الاخر اللي هيفضل في ذاكرتنا مش بس الاكشن، اللي هيفضل هو ان ميشن امبوسيبل كانت رحله من الحماس والاكشن والمفاجآت اللي بداها ايثان هانت، ولسه مكمل فيها لحد ما يقولوا فعلا this tape will self destruct for the last time. وبس كده عايزين المستمع، اتمنى اكون فدتك وسليتك شويه. ما تنساش قبل ما تمشي تبقى تقول رايك في الحلقه في الكومنتس، وتعمل فولو على حسب انت سامعني منين. ولو انت على اليوتيوب ما تنساش تبقى تعمل سبسكرايب وتفعل جرس التنبيهات عشان يجيلك كل جديد، ولايك كلمتين عشان فعلا بيساعد. كان معاك ابراهيم حسوبه من حسوبه توكس. سلام.